نور الله يساعدك. هلا، شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شلون الصحة؟ هلا حبيبي عباس، هلا. انت مو صديقي؟ حبيبي صديقك، قول. تقبل يقولون علي غبي؟ لا، شنو؟ الناس كلها تقول علي غبي. لا حبيبي، ما ارضاها يقولون على غبي. منو قال لك غبي؟ يسألوني وما اجاوب، يسألوني. يسألوك اسئلة يعني وما تجاوب؟ إيه. زين، انا راح اعرفك هسه غبي لو مو غبي، راح اسالك ايش كم سؤال. إيه، يلا اسأل. واعرفك غبي لو مو غبي. اسأل. زين، اكو شيء ايه. من فوق اخضر ومن جوا احمر، شنو هو؟ نجيبه ناكله بالصيف يعني. بتيته. بتيتي ايش عمي؟ مالها اخضر من فوق، بتيته خضرة من فوق وحمرة من جوا. شنو؟ رقيش بيه خضرة من فوق وحمرة من جوا وناكلها هسه بالصيف. اسال بعد، اسال بعد. زين، اكو اثنين اشياء. إيه. من فوق خضر ومن جوا حمر، شنو؟ بصل. يا معود، بصلة ايش؟ بصلة ايش التشبيك؟ لا، ركز. شنو؟ ركز شوية، اثنين رقيات. يلا عيف اخوي، ولا هذا اخر سؤال، اعرفك غبي لو مو غبي. اي، اسال. اكو شيء يطير بالسماء وعنده جناحات، شنو هو؟ ثلاث رقيات. ثلاث رقيات يطيرون بالسماء؟ زين.